MG، أعز حاجة عندك كل يوم. الو الو الو، شكون معايا؟ الو oui الو، اتكلم. مواطن صالح يا ولادي، مواطن صالح. الو. الو، صباح الخير. صباح الخير. عم علي معايا؟ كان حب ربي. يعيش ولدي، يعيشك ربي يفضلك. عم علي، بالله. نعم. انا خذيت نمروك مع عند ولدي حجم عندك وائل. وائل؟ اي. ما اي تفضل، شكون انت، شنو بالضبط؟ انا عمك صالح الغابري يا عم علي. اي شنو الاشكالية، شنو تفضل. لا ما عندي حتى اشكالية. اي. اي ثم اشكالية هي ولا شنو؟ لا يعني شنو الموضوع؟ لا الموضوع هي هذاك علاش باش نحكي لك انا عم علي على الموضوع. تسمع فيا عم؟ شنو الموضوع؟ اي نسمع فيك، شنو الموضوع؟ قلت لك هذاك علاش كلمتك انا عم علي. يعطيني ال sujet الموضوع، اعطيني شنو؟ هي يعني علاش طلبتني؟ هي هاني نحكي لك يا عم علي، هاني قلت لك انا شبك شعرت يا عم. قلت لك هذاك علاش طلبتك انا عم علي. اي تفضل احكي شنو؟ شنو هذاك علاش طلبتك؟ قلت لك يا عم علي انا توا هاني باش نحكي لك. اي انا نستنى احكي. هي لاباس انت يا عم علي، شنو احوالك مالا؟ عندي عرس ولدي، عندي عرس ولدي يا عم علي. اسمع في عندي عرس ولدي في ايطاليا، يخدم في ايطاليا هو، فهمت كيفاش؟ وعندي طهور ولد بنت ولد معناها ولد اخت المراة، ولد اخت المراة. اي كان ثم امكانية يا عم علي تجي معناها هو en principe معناها ما بيناتهم نهارين، فهمت كيفاش؟ كان ثم امكانية تجي تطهر الوليد وبعد نهارين تحجم للطفل. شنو طهور الطفل؟ داكشي طلبت ما نعرفش انا، طالب السيد علي المكي طالب ولا طالب، فهمتش انا طالب شنو طهار السيد علي المكي طالب ولا ولي صالح ولا مش عارف انا. لا عم علي مالك كان انت ما طهرش قول لي معناها سامحني، معناها يمكن هو غلطني، معناها سامحني يا عم علي. شنو شديتي في عم علي؟ عم علي نبيع في الكاكي انا. شنو نبيع؟ مكتب اسمي عم علي، عم علي ما نبيعش في الكاكي راني. هي احترام هذا علي، انا عيطت لك عليه. عايش الاحترام باهي. هي ومن بعد انا راني مش طهارة. هي باهي سامحني يا عم علي، سامحني سامحني. وفين الموضوع هذا؟ هو الموضوع لا حكاية الحجامة تو نتاع الوليد معناها اللي عرسوا. لا انا ما عادش وليت حجام توا صحيح. مال؟ انا وليت فنان في ستار اكاديمي، تو وليت نغني. وليت تغني؟ ما عادش نخدم حجام. ها نغني توا في الفروحات نغني. هي مالا غني لي في معناها يجي هي اجا ما يصيرش. وين نجي؟ هي معناها اجا معناها باش حجم للوليد وغني في العرس زاد باش نمدوا عربول الفرقة خذوا انت. كان بوج نوصل لمجي ونجي OK. الو. الو صباح الخير مدام. صباح الخير. لاباس مدام؟ الحمد لله. بالله كانت ما تراش مانع سكر البلوتوث يا مدام. علاش؟ شنو مشكلتك انت مع البلوتوث نتاعي؟ على ال réseau يا مدام. ال réseau؟ اي خاطر تشوش على التلفزة. طيب هذه حكاية جايني بها، سكت بلوتوث تشوش على التلفزة. هي بالطبيعة مدام، انا التلفزة انا نتفرج فيها التلفزة قبل البلوتوث نتاعك انت نوع، وبعد البلوتوث نوع اخر يا مدام. مانيش نتبلى عليك انا. معناها جيران انا وياك؟ لا مانيش جيران. ما لازمني ليك. ما كل البلوتوث يصبوا في تلافز بعضهم والتلافز. Ça c'est la dernière alors. شنو مدام؟ C'est la dernière قلت لك اخر حاجة هذه. شنو هي اخر حاجة؟ اللي البلوتوث تشوش على التلفزة تو هكا تو. مدام سكت. سامحني. تفضل. مالا شنو الحكاية جايني بها هذه؟ هي مدام هي البلوتوث كله تابع بعضه مدام، البلوتوث والويفي كلها يشوشوا على التلفزة مدام. ملا غريبة والله غريبة هي. سكر البلوتوث يعيشك. اول مرة نسمعها. باهي سكر البلوتوث يعيشك. ما عنديش بلوتوث انا، تليفوني 3310. اي باهي سكر البلوتوث يا مدام. ما فيش بلوتوث، ما فيش يا خويا. حلو الاوقات الكل، المهم كي يبدا حريم السلطان بالله سكر البلوتوث خلينا نتفرجوا عليه رايضين. ها انت تتفرج في حريم السلطان عم صالح؟ اي نعم الكل مدام. اي توا وقت حريم السلطان هو يا مدام نايله. حريم السلطان في الليل يا مدام نايله. واه يا مدام نايله. يا شو يعرف اسمي انت؟ ما هو البلوتوث نتاعك بقيد باسمك. Alors là. مدام. بالله شكون معايا يا عم صالح؟ يهديك. انت عندك يهديك وينوب عليك. مدام نايله، انت عندك carte Club MG؟ عندي. ال MG صبت لك 120 الف نقطة بونيس في الكارتة نتاعك بما يعادل 100 دينار قضية تقضيها من عند ال MG. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. أنا نايلة من المنار، merci beaucoup MG. MG أعز حاجة عندك كل يوم.